الناس يترحموا على جدودهم اللي خلاو لهم الورث، وانا نترحم على جدي اللي خلى لي الورث. حتى انا خلى لي الورث على حق جا ولدني في المغرب وما ولدنيش في الجزائر. انا نهضر معكم نيشان، انا جدي جا من الغواط من 03 في الشرق الجزائر، وجا وكون عائلة هنا في المغرب. قول له لو كان راني تما، لو كان غير راني بالقرون. درت فيديو رديت على هادوك اللي مشاو للحدود، وبالادب كنهضر، وفي الفيديو كنقول بعض الجزائريين، وفي العنوان بعض الجزائريين، ماشي الجزائريين كاملين. ومع ذلك دخلوا سبوني بزاف ديال الجزائريين. اذا شكون؟ واش هما حتى هما بغاو يتشفوا في المغاربة وعجبهم الديكور ديال الحولي ديال الكارطون مقطعينه على شكل حولي وجابوه للحدود ويضحكوا على المغاربه؟ المغاربة حنا نعطيكم العيد باش تعيدوا. سير شوف بلادك شنو خلات لك. انا جدي الله يرحمه يعاود لنا حنايا، قالنا بالله في الجزائر تكون الارض عندك كبيرة فلاحية وتبغي تفلح فيها ودير فيها الخيرات ديالك، تجي الدولة ودير كلشي، دير لك واحد 95% ولا اكثر، وكتخلي لك غير المهم كتسمى خماس. الناس الفلاحة راهم كيعرفوا الخماس شنو هو. الخماس اللي خدام في رزقك ديالك نتايا اللي خلى لك جدك الورث، واخا يخلي لك جدك الورث ما تخليه لكش الدوله، كتولي خدام خماس. اجي تشوف حنا عندنا الارض هنايا كتكرا ب 1000 درهم، شوف شنو تخرج منها تبارك الله. اكادير بوحديتها راها تصرف على افريقيا واوروبا. ودخلوا متابعيني ودخلوا عايريني في اي فيديو كيعايروني فيه، داخلين سابين لي الوالدة الله يرحمها، سابين لي خوتي، سابين لي ما خلاو ما يسبوا. انا نتحداك، واش الجزائر كتصدر لتشينا وحده، لتشينا وحده لاوروبا؟ حنا تبارك الله الخير ديالنا كيتصدر لاوروبا كامله، الدول كاملين اوروبا والدول الافريقية، جنوب افريقيا في القاع حتى هو تلقى فيها الخضرة ديال المغرب.